السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم عندنا شرح bot النجوم للربح من الانترنت، شلون تربح شنطات ببجي ورصيد زين كاش، رصيد اسيا، رصيد اثير، تربح فلوس من هذا. واجهة ال bot، اسم ال bot bot النجوم. هذا ال user مال ال bot. عندك هنا عداد اليومي يعطيك 250 هدية يومية. قسم الدعم هنا، إذا كانت مشكلة بال bot لو تراسله. هذا رسم فريق الدعم الفني bot النجوم، واتساب هذا الرقم. عندك هنا المتجر فري فاير، بوبجي. هاي شوف بوبجي، في شدات بوبجي، هاي كل 70,000 نقطة مال bot النجوم يعطيك 650 شدة. عندك 150,000 نقطة مال bot النجوم 1200. عندك هاي هنا تقدر تشوفها. فري فاير همين موجودة، 45,000 نجمة تعطيك 530 ألماسة. بعد شدك عندك هنا سحب الأرباح، المبيعات، هاي الإثباتات مال ال bot، تريد تتأكد من ال bot يدفع ولا لا. هذول الساحبين ال bot تقدر تراسلهم وتشوفهم، شوفهم صادق ال bot لو لا. هذا ساحب كورك 24,000 نجمة، ساحب 5 كورك رصيد. هذا ال user مال الشخص، تقدر تراسله وتقول له يدفع ال bot لو لا. عندك هاي اشخاص وايد تقدر تراسلهم، تأكد من ال bot يدفع لو لا. بس هو ال bot يدفع، أنا مجرب. عندك هنا القروض، تسحب قرض من ال bot إذا مثلا. هاي هنا لطلب القروض ومراسلة هذا الحساب، قسم القروض bot النجوم. هاي هنا هاي القناة مالتهم، ورابط ال bot أول تعليق راح أخليه لكم، دخلوا على ال bot وفعله. أول ما تدخل على ال bot يطلع لك start، تطلع لك قنوات، تشترك فيها وتفعل عندك ال bot. تحقق من اشتراك أول بداية، تشترك بالقنوات مال ال bot بعدين تفعل عندك ال bot. هاي كل 24 ساعة تحصل هدية يومية، عداد يومي. هاي كاتبة عندك هنا مضاعفة العداد، إذا عندك فلوس تريد تستثمر بهذا ال bot، كيفك تريد مضاعفة العداد. عندك هذا عداد يعطيك 250 باليوم، سعره 53,000 نجمة، 35,000 نجمة. عندك هذا 70,500 يعطيك عداد، عداد أبو الألف سعره 114,000. عندك هاي العدادات. هاي هنا شراء النجوم، إذا كان عندك فلوس تشتري وتدفع العداد حتى يعطيك ربح، تدخل لشراء النجوم. قسم لك وكلاء، تراسل هذول الوكيلين تشتري منهم. عندك هاي الوكيلة العامة طيبة، وكيلة قمر، وكيل على النجف، الوكيلة نورة، وكيلة مريم، تقدر تراسلهم تشتري منهم، تعطيهم رصيد تشتري منهم وتفعل العداد. مثلا هاي الوكيلة تقدر تراسلهم. عندك هذا الوكيل على النجف تراسله مراسلته. ملاحظة، اللي يستقبل الدفع زين كاش، ماستر كارد، آسيا سير، أثير، كورك. تقدر تدز له كورك، أثير، هاي تشتري نقاط ال bot. يتضاعف العداد. تشتري هاي، انا رصيد حسابي شوف 10,900 نجمة، اذا صار 24,000 اقدر اسحب 5 كورك. عندك هنا تجميع النجوم، تحويل النجوم، اذا تريد تحول صديقك لازم 14,000 ياخذون منك نجمة. تجميع النجوم هاي كل شخص يقوم بالدخول على تصل 200 نجمة. هاي تقدر تدعي أصدقائك وتحصل الرابط، راح أخلي كمان الرابط أسفل أول تعليق.